بس عين مش تيجي وتستنى حط عليك حطه نضيفه. بس انت يقول هو المعلم قول له اتكسرت، قول له اتكسرت وبكرش. المشكله انك بكرش واتضربت من المعلم مجدي. حط دي عليك مشكلة. حطه حلوه. دي مشكلة. الرجاله يا اولاد تروح يا معلم اللي ظبطك اهو المعلم اهو. انا ولا شايف ولا لا؟ المعلم اهو اللي ظبطك يا حمار. يلا خاف على نفسك يلا بالبص. شفت انا حته بروكس دي اللي انا كنت بعملها ولا اسمه ايه بتاع الياباني ده ولا ايه؟ اسمه ايه؟ بروست يلا. شفت انا بعملها؟ بتجرأني؟ كلم المعلم يلا فلوس يلا. عارف الريشه دي كان اصلها ايه؟ فاكر يلا ولا لا؟ كان اصلها ايه؟ قول له اصلها ايه؟ اصلها ديك يا معلم. برافو يلا ورحمت يا انا بقول لك ايه ده ولا